نستغفره ونستعينه ونستغفره ونستوفق منه الخير ونسأله أن يرزقنا العمل ونستوفق منه الخير. استمعوا وأنصتوا أيها المستمعون الكرام، أيها الإخوة والأخوات، استمعوا وأنصتوا. نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونستوفق منه الخير ونسأله أن يرزقنا العمل بما يرضى به سبحانه وتعالى. أيها الشيوخ العظام، أيها الضيوف الكرام، أيها الشيوخ العظام، أيها الضيوف الكرام، نحن نفرح بقدومكم فرحا شديدا جدا. أيها الشيوخ، أيها الضيوف، نحن نفرح بقدومكم فرحا شديدا جدا بقدوم الشيخ محمود يوسف وبقدوم الشيخ مفسر القرآن سيف الله كسوري وبقدوم الشيخ عبد العزيز المدني. أيها الشيوخ، نحن المزيفون وأنتم ضيوفنا. الحمد لله، نحن المزيفون وأنتم ضيوفنا. جئتم من أرض المقدسة، جئتم من أرض المقدسة، جئتم من أرض المباركة. ثم أقول جئتم من أرض المقدسة، جئتم من أرض المباركة، جئتم من أرض فلسطين، هي الأرض التي قال الله تعالى فيها في كلامه المجيد: سبحان الذي أسرى بعبده. قولوا برفع الصوت سبحان الله. ارفعوا أصواتكم وارفعوا أيديكم وقولوا سبحان الله. قولوا برفع الأصوات سبحان الله. قال الله جل ذكره في كلامه المجيد: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وندعو لكم. جاء الشيخ سلمان رباني. كيف الحال يا شيخ؟ جيتا. الله أكبر. قد جاء الشيخ. وندعو لكم أهل الفلسطين بالاستعانة والنصر والإعانة والرفادة. ونرحبكم أيها الشيوخ، ونرحبكم كلنا جميعا. قولوا أنتم كلكم، رحبوا أنتم كلكم برفع الأيد ورفع الأصوات. ارفعوا أيديكم وقولوا مرحبا يا شيخ. قولوا مرحبا يا شيخ. اسكت يا شيخ. طيب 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 طيب
طيب طيب طيب طيب طيب طيب أتكلم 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 أنصتوا استمعوا أنصتوا مرحبا يا شيخ أهلا يا شيخ سهلا يا شيخ شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله.